يعني نبتة البوتوس كما تشوفوا فيها، هاي ليك نبتة شابة بزاف، intérieur تاع اللي يديروها داخل البيوت، شابة بزاف، نبتة متسلقة اللي حبيت يخليها تطلع مع الحيط هكذا، ولا يدير لها un tuteur في الوسط، يدير tuteur شابة تزين البيوت وتكبر، تكبر بزاف بزاف، والورقة تاعها تعرض tous les جهة بالعقل. voilà، سهلة العناية، السقي يعني واحد يسقيها خطرة في الأسبوع يكفيها، ويزيد لها الضوء باش تقعد الورقة تاعها دائما parachée هكذا.